حجي، بلكت تقرا لي هاي الرسالة من ابني غانم. جيبي خاله جيبي، انا اقرا اياها، ترى ما يدبرها. ملعون، انا ما ادبرها. صوبنا لابو خضير، امشي امشي. صار يابا صار. اي حجي، تعرف هو بسوريا بعد ما اجاء تهديد. بعد بسوريا؟ اي والله، اي والله حجي، اي. ليش هالناس دا تعوف بلدها وتطلع برا؟ ليش هذا دا يصير بينا؟ ليش؟ سوريا بعدها. اي حجي. اي لا، مو طويلة. اي حجي. يقول لك يا محفوظ البقى والسلامة، أمس الفريزة. هاي يعني يمكن سلام بالسوري لأن خالها بالنص بالوسطية. اي. أمس الفريزة عندهم سلام. اي. يما ولادي غانم ايش بيصيح؟ يا بم غانم لا تنصبينا عزة، بعدنا دخل نفتهم شقريتاني. اي حجي، يلا يلا فدوة. ديكي هذا يحكي على الديك ماله. اي الظاهر عنده ديك صاير بيشي، ده يقول ديكي. اي. نحباني للو والي ابي وحلنا الي شوربة. حجي فدوى لعينك، شنو وحنا الي شوربة؟ وحنا الي شوربة يعني يقول لك وحنا يعني الطريق بوحل، ظهر ماطره، صايرة طيانه. بس وحل البلاد وطينها نخليه على راسنا، مو شوربة مثل الشوربة. اي صدق، طين البلاد نخليه على راسنا مثل الشوربة. حجي صدق، متعينة عليه، يحب الوطن. جواري صلع مصروب. حجي رحمة لوالديك، شنو معناها؟ هاي يقول لك يعني الشامي، هو مو بسوريا؟ اي حجي، اي. الشاميات كانهن جواري. اي مثل الجواري اللي يشوفهن صلع يصير بي صلع، حلوات تعرفين بعد. اي لا تيفو ثلفين نحوي انا اسكت حرمانه. حجي فدوى عينك، شنو انا اسكت حرمانه؟ ما هو هنا يقول لك من يشوف هاي الجواري الجميلات يسكت، يعني ينخلس من الجمال مالهن تعرفين. ايه يقول لك اسكت حرمانه يعني حرام احكي بعد. ايه حرام الحكي. كل شي بيها عرافي، يمكن تعرف له على واحد عراف، عرافي عراف عندهم خبر عرافي، يقول لك الخبر ينطيك اياه العراف بالايد، مظاهر مضبوط كلش هذا العراف. مناعم عرافيه، ظاهر هذا العراف ينطي نمنمات يعني عرافيه، مو ورا ما يكمل يعني. اي يعني شلون يقول لك يكرز بها العصريات. اي حجي سودة علي، متعينة عليه غانم. كان العصر من يقعد من النوم يقول لي يوم سوي لي نمنمات شاي كعك. اي شفت الظاهر باقي بهاي السولة، باقي النمنمات. اي سودة علي. بازات عرافيه، هاي اقمشه بازه يقول لك يجيب لي اياها ويخيطها ابو جايم. اي اكو اختمال، اعتقد اختمال اخته للعراف، ما كل حكينا عليه شلون يعني احنا عندنا امال اعتدال، هم عندهم اختمال. اي اختمال راح ننفق انفسم. ننفق حجي فدوى عينك، شو قلبي وجعني. يا ام غانم من يا الرحمة على ذولاك السهني شفتها من غير اشرح لك ايش بيك. يقول لك يا ننفق يعني نحضر نفقة، الاحتمال اخاف يطلقها يحضر النفقة مالتها، ما يراد لها شيء. احباء حرمانة الي قدر آلية. حجي فدوى قلبك ثوليت ايش دا يقول؟ اي احبائي حرام عليكم، يعني احبائي حرام عليكم تضوجون، عندني قدر على النفقة. إيه. حتى نسعر اخته بعدنا بالعراف. حجي رحمة الوالدة كل شيء ما افتهمت. ما هاي حتي عندهم يمكن حجي، شلون احنا عندنا هسه أنا مو مثلا حجي راضي يصيحوا لي حتي راضي. اي بسوريا مو فرق. نسعر يعني الحتي يريد يعرف السعر مال النفقة اللي حكينا عليها، ماكو مال اخته بعدنا بالعراف، يعني اخته للعراف. يعني شنو معناها حجي؟ إيه. الظاهر يعني ابنك طلع من الوطن. شو اسوي لك؟ يعني هو اللي يطلع من الوطن ترى يضيع عليه كل شيء، القراية والكتابة. يما وليدي غانم بس لا صار بي شيء، بس لا فقد الذاكرة. خالة لا تبكين، ماكو شيء ان شاء الله، بس الظاهر الحجي ما قدر يوصل لك معاني الكلمات. لك أنا ملعون، أنا ما قدرت أوصلها. ايش الراد لها؟ نروح على القاضي. أمتي الفريزة، امي العزيزة. فدوى لحلقك وليدي. هاي مو سين، هاي مو سين، أم سين. امي ماكو سين. اي حجي. أهديكي. اهديكي. اي. وحلنا إلي شوربة. وصلنا الى سوريا. هاي مو الشين، مو بلا نقاط، لو بيها نقاط. ماكو شين استاذي، سوريا سين هذا. تعرف سوري ملعون مو؟ يلا حجي يلا عيني. يقول لك جواري صلع مصروب. جوازي طلع مضروب. يا يما وين النقطة مال الإز؟ هاي مو أر، مو جواري. جوازي استاذي، هاي النقطة هاي مو فوق. يلا ما يخالف حجي، ما يخالف، يلا حجي. يقول لك لا تيفو فلفين حوي. لا تقلقون نحوي. هاي اقلو اف. اق شنو؟ قاف، قاف هاي. قاف. إيه. كل شي بيها عرافي. إيه. كل شي بيها عراقي. يا عيني. خبر عرافي. نسيتها هاي استاذي، هاي. انا اسكت حرمانه. انا اسكن جرمانه. يا عيني. وجرمانه كل شي بيها عراقي. أي. خبر عرافي. خبز عراقي. اي الحمد لله. مناعم عرافيه. مطاعم عراقية. لك هاي قط، وين الامال القط؟ وينهن؟ هاي مو وين؟ هاي مو هاي الرقزه، هاي مطاعم. ما كاتبها، ما شاخطها حيل، ما شاخطها. اقرا استاذ، اقرا. بازات عرافيه. بارات عراقية. إيه، عاد كيف لها؟ يما وليدي. ملعون. يما وليدي قام يشرب. ام غانم. بدنا نكمل يا ام غانم. كمل حجي. اكو احتمال. اكو احتمال. اي. احتمال راح ننفق انفسم. ايه احتمال راح نتفق نقسم. احباء حرمانه الى قدر آلية. استاذي هاي مو باء، يا احياء جرمانه الى فيدرالية. خاله. ها عيني ها. يقول لك احتمال احنا راح نتفق نقسم جرمانه الى فيدرالية حتى نشعر احنا بعدنا بالعراق.